السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. حنا جينا باش نكملوا لكم الكماله ديال الفيديو السابق. وبعد شكرا بزاف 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 للبنات اللي صيفطوا ليا في الواتساب وصيفطوا ليا في انستغرام. واخا يا اختي مالكم ما كومونطيتوا لي هنا في اليوتيوب، راه والله اختي ما غتخسروا شي حاجة. شوفوا راه ملي كنبغي داك les commentaires ديال اليوتيوب غير باش الفيديو يبقى يطلع، وباش كطلع ليا زعما القناة ديالتي كتطلع في هذا في l'explore، فهمتي؟ كتبدا تطلع عند الناس، هي راه كتطلع غير زعما غنبغيوها تطلع اكثر واكثر. ايوا المهم اختي ما علينا. شكرا بعد الناس اللي كومونطاو، وشكرا الناس اللي كومونطاو في انستغرام. صراحة انا عندي ناس actifs في انستغرام كثر بزاف. والمهم شكرا لكم كاملين. ايوا شكرا على البرقاقات اللي بانوا برقاقات. شوفوا كنضحك معكم، ولكن المهم اختي شكرا لكم كاملين. ايوا المهم ها انت اختي كتشوفي، انت كتشوفي الخدمة، ها انت اختي كتشوفي الخدمة ديال هاد ال cake design. شوفوا راه اللي كتقول هادشي ساهل ولا شي حاجة بحال هكا، انا غنجيب بابا تصاوبها هي بيديها. شوفوا والله ما سهل هاد ال cake design، انا براسي كنت في الاول مسهلاه وكان عاجبني وكنقول زعما مالو غيدير، ولكن اختي والله حتى صعيب. شوفوا هو زوين، راه اللي غيبغيه هو اللي غيديرو، اللي غيبغي ال domaine هو اللي غيديرو. واللي كيحب زعما الحاجة ملي كتحبيها كديرها. وان الناس اللي كيعرفوني عارفيني واحد الانسانة رسامه وفنانه، ايوا داكشي كتلقاوني كندير كلشي. صراحة هاد ال cake design كنستمتع وانا فيه صراحة. ايوا اختي هادشي اللي كاين، نتوما كتشوفوا دابا كنمونطي فيها. كندير ليها الكناجات كاملين، الحشو. المهم صوبنا الطبقة المقرمشه هي ديال اللي غنحط دابا كناج. خلاص راه كنت خدمت معكم في الفيديو اللي قبل، صافي. دابا راه كنخدم معكم مونتاج، دابا هنا راه كنمونطيها صافي. هذا مكان التمونطا. غندير لها دابا السلوفان، ها هي دابا درت لها السلوفان، وغنخليها يا الحبيبة ديال الليلة كاملة في الثلاجة باش داك الكناج كيشدو في ريوسهم، حيت راه كناج كريمة ديال الكناج، راني déjà خدمتها معكم صافي. هذا هو ال lissage اللي شفتو في الاول الفيديو كنصاوب، هو هذا كناج. كاين ganache monté، ان شاء الله شي فيديو نوريه لكم نعطيكم الفرق ديالو. وهذا ganache lissage. بالنسبة للكيك ديال ال ganache monté كتجي شوية زايدة في الثمن، لان ganache monté شوفوا راه ganache lissage راه صعيب، عرفتي صعيب في المونتاج ديالو، لان كيبقى يبرد، ملي كيبرد كيولي صعيب، خصك تبقاي ديري ليه السوشوار باش يعاود تحسي به شوية خفيف باش كتسهل عليك تدوريه. ولكن ganache monté كيجي كريمة، هذاك كيكون صعاب عاوتاني، هذاك تقيسيه بصبعك كيخسر لك هذاك الشيء كامل صافي. اختي هنا عرفتوها هاد باش اللي هنا راه شحال من مرة دخلتها الثلاجة وخرجتها، couche الاولى، couche الثانية، couche الثالثة. المهم خدمت فيها بزاف. هذه كي قلت لكم راه غاديتنا حنا، صورتها لكم غير باش تشوفوا راني كنخدمها. ايوا اختي هنا السي يعقوب تا هو قلت نجي نخدم معاك، قلت لي اجي معانا كنخدم مع عجينه السكر كندخل فيها اللون، قلت ماشي مشكل يخدم معايا في هذه، لكن الشيء الاخر وا انا اللي كيسطيني. شتي والله كون حطيت لكم فيديو بالصوت غتقولوا لي صداع بزاف. كيفاش غادي نديروا هادو الوليدات؟ راه اللي عندها وليدات وخدامه من الدار هذا هو حاله. ايوا صافي اختي وصلنا هنايا la finition. هنا كنلصق داك الحروف، كتبت فيها ال champion de foot يعقوب. ايوا صافي لصقناهم، طبعناهم ولصقناهم. اختي عجينه السكر باش كتغلفي بها الكيك كتكون الكيك باردة، باش كتغلفيها كتبرد كتلصق عليها يا ربي صافي. والحروف والزبق كنلصقوهم بالسي ام سي. سي ام سي مادة غذائية واخا تكال، غير هي ما خصهاش تكون كثيرة في الكيك. مثلا ملي كتكون شي كيك فيها الزبق كثير هذيك راه ما تاكليش هذاك الشيء. المهم اختي راه هاد الكيكه راه غاديتنا حنا ياك، انا صورتكم باش تشوفوا الروتين. المهم نوريكم غير بالنسبة لهادي، هادي راه مازال غادي تولي مازال نزوقها بواحد الملون غذائي. المهم ستيلو قلم غذائي، هذا هو الطابع ديالها شفتوه، وهادي هذا هو الطابع ديالها. دابا انا راه لصقتهم غنحيدها غتخسر. هذا هو الطابع ديالها، ها هي هنا عاوتاني باقي ما كملتهاش هادي خلاص. اي. هذه راه صوبتها. كيفاش صوبتها تندير لكم فيديو ديالها بوحدها، ها هي نحطوها. المهم بغيت نزيد نزوقها، ندير زواقه هنا زواقه هنا بزاف البلايص، لكن صافي قلت صافي هذه غير ديالتنا، ماني جالسة مضاربة. عرفتي قال لي راجلي لما هادي واش شي؟ قلت لي لا راه غير ديالتنا، راه نحطها في اليوتيوب. ومالك اختي صافي بركه، حيت بصح عرفتي جالسة خدامه نسيت راه ديالتنا، جالسة من نيتي مضاربة معاها كنفيني ومقاتله وتعصب باش تقدي واحد البلاصة، ولا نقولوا ويلي هادي بصح راه ديالتنا، يعني ماشي زعما ال client شي client، وماشي زعما في الفيديو كنعطيكم en détail كيفاش كنخدمو كيفاش كنديرو. مضاربة عرفتي كنت تشوفوا رجليا كيولاو من تحت. المهم اختي كيفاش نخدموا الكره، كتشدي يا اما كديري واحد الكره صغيرة وكديري هذوك البيضين، كديري منهم كتكوريهم صغار حتى هما، والكحلين تكوريهم صغار، كديري الكحله الوسط وكدوري عليها 5 بيضين، فهمتي؟ كتجي بحال شكل الورده صافي. كتبقاي غادا بحال هكاك. دابا دوك الجناب ديال البيضة غندير فيهم وحده كحلة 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 كحلة، وكل ورده كحلة كل كره كحلة غندور عليها 5 بيضين، وغنبقى هكاك غادا حتى كنكمل الشكل ديالها كامل، فهمتي؟ حتى زعما حتى كتخرج ليا شكل الكره. المهم كتبعي غير كل وحده، كل ورده كحل، كل ورده تماري مع الورده، كل كره كحلة كدوري عليها 5 بيضين. هذا هو كيفاش تخرجي شكل كره القدم. بالنسبة اختي لهاد الخدمة ديال المجسم، تصوبي مجسم كره، تصوبي مجسم nounours، اي مجسم غديريه كيتسمى ال graffiti cake. هذا اختي كيقراو عليه الناس، كيتقرا بزباله الفلوس. شوفي هو راه انا درت غير هادشي الساهل اللي فيه، فهمتي؟ اما هو راه صعيب وفيه شي اشكال صعاب، ولكن كيجيو واعرين في المنظر. ايوا هذا هو الشكل ديال الكره ديالنا. ايوا اختي وصلنا لنهاية الفيديو، وصلنا للشكل النهائي ديال الكيك. الكيك انا كنت باغا البنات نغلفها بعجينه السكر، لكن ما لقيتش داكشي اللي بغيت، صافي قلت خليها غير هكاك ب lissage وصافي. هذا هو الشكل ديالها. هنا نديوها ليعقوب يطفي فيها الشمع، حيت يعقوب فين ما نديرو شي حلاوة يقول لك نطفي الشمع. ايوا هنا قطعتها لكم باش تشوفوها من الوسط كيف. ايوا اختي وهنا تشوفوا الشكل النهائي ديال ال fourrage كيفاش جا، شفتوا الطبقات ديالها كي كتجي. ايوا اختي سمحوا لي اختي ما شهيتكم. ايوا هذه هي la cake، هذه هي الكيك ديالنا، وهادو هما الحشوات ديال الكيك كيفاش جاو. شوفوا كتجي واعرة بنينه، عرفتوا الحشوه جات واعرة. ايوا اختي نخليكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.